السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله يا رب يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم غنقدم لكم وصفه البراونيز. الا كتقلبوا على وصفه اللي ساهله وفي نفس الوقت كتكون ناجحة، فدخلوا شوفوا هذا الفيديو. ان شاء الله كيجي معلك وكيجي ما كيجيش قاصح، وبمقادير بسيطة جدا، وغتولي ان شاء الله تعتمديه لوليداتك. غنحتاجوا لواحد 200 غرام ديال الشوكولاط. انا استعملت هنا chocolat noir، الشكل اللي استعملت هو هذا، زائد واحد 120 غرام ديال الزبدة. كنديرهم في bain-marie حتى كيذوبوا، اولا كندخلهم ال micro-ondes. انا درت لكم هاد الطريقة باش اللي ما عندهاش micro-ondes تشوف الطريقة كيفاش دايرة. حتى كيذوبوا كيولي بهذا الشكل هذا. كنخليوه يبرد حتى كيبرد تماما. كنجيبوا ال moule اللي غادي ندير فيه البراونيز ديالي، كندهنو بالزبده من جميع الجوانب، في الوسط وفي الجناب، وكندردر عليه الدقيق كامل وكنخليه جانبا. كنحيد داك الزائد ديال الدقيق ونخليه جانبا. في bol كنستعمل 3 البيضات بحرارة المطبخ، واحد كاس الا ربع ديال السكر، واحد 100 غرام ديال السكر، وواحد الخنيشه ديال vanille. كنطربهم مزيان مزيان. في هذه المرحلة خصكم تطربوهم مزيان حتى كيذوب داك السكر وكيبيض داك الخليط، حتى ما كتبقاوش تحسوا بداك السكر داب، كتحسوا به راه داب. كنجيب الشوكولا ديالي والزبده اللي دابو ولاو باردين، اللي كتبرد كتولي معلكه شوية، كنضيفها على داك البيض ديالي وكنخلطهم مزيان، كيولي القوام ديالهم بهذا الشكل هذا. كنجيب 50 غرام ديال الشوكولا، حبيبات الشوكولاط، كنضيفها، وكنضيف واحد 50 غرام ديال الكركاع اللي هرستو غير بيديا هكا. كتواسى هو البراونيز، كيتواسى مع الكركاع بزاف بزاف. وكنخلطهم بهذا الشكل هذا، وكنضيف لهم واحد كاس الا ربع ديال الدقيق، واحد 80 غرام تقريبا، 80 غرام ديال الدقيق. انا كنعبر بالكاس ديال العنبه، بغيتو بالغرامات 80 غرام ديال الدقيق. وكنخلطو حتى كيولي بهذا الشكل هذا. وكنجيب ال moule اللي غادي ندير فيه العبار ديالي، وعندي فيه 18 على 24، بس عندكم مربع 20 على 20 ولا 18 على 18 كتستعملوه. كندير فيه الخليط ديالي، كنحاول نخبطو باش كيتقاد مزيان ما يشكلش شي فراغات لداخل، وكندردر عليه دوك حبيبات الشوكولاط من الفوق. ولا عندكم شوية كركاع زيدوه من الفوق، انا ما بقاليش. كنديرو في ال moule وكندخلوه من الفران على 160 درجه. انا كندير الفران العافية من الفوق ومن التحت 160 درجه. خليته 25 دقيقة بالحساب وخرجته، كيولي على هذا الشكل هذا. كنقطعو مربعات. انا جاني noir حيت استعملت ال chocolat noir، نتوما استعملتوا الشوكولا د الحليب، راه غديروا معاه واحد 2 معالق ديال الكاكاو غبرة، وكيولي على هذا القوام هذا. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.